كي نلقاو 200، 230 فولت هكا يتسمى ال sens direct. كي نلقاو moins 230 فولت هكا يتسمى ال sens inverse، مقلوبه، OK، خيوط مقلوبين معناها. تفضل كمل اقرا. Mais un essai en charge a donné courant 21,1, 12,2 ampères. Glissement G pourcent égale à 6%. Puissance absorbée mesurée par la méthode de 2 wattmètres, P1 égale 2500 watts و P2 740. La résistance entre deux bornes du stateur هي 2 ohms. 2 ohms. Quelle est parmi les deux باين اللي مريقل اللي خدمته كل مريقل. Donc شوف معايا، قال لك le moteur de disque tranchant est un moteur asynchrone triphasé. عطانا الاولى 230، 380. شنو هي هذه 220 و 380؟ شنو هي؟ تاع الموتور هذا. هذه نتاع ال moteur، donc الاولى نتاع ال triangle، الثانيه نتاع l'étoile، est alimenté par un réseau 230 400. هذه ال V وهذه ال U. باهي، l'essai à vide شو عطانا فيه؟ عطانا P 10 وعطانا هذا sens direct، وال P 20 sens هذا sens inverse، صحيح ولا لا؟ اه. باه، هذا يمريك. Un essai en charge a donné، انا l'essai en charge هذه شنو عطاتنا؟ الاولى كالعاده triangle، هذه l'étoile، G 6%، وعطانا ال P 1 وال P 2 وعطانا ال R entre deux bornes. قال لك quelle est parmi les deux tensions indiquées sur la plaque signalétique celle qui peut supporter un seul enroulement؟ انا من هذا تتسمى tension qui peut supporter par un seul enroulement. تذكر انا هنا قريناها نتاع un seul enroulement من هذا. ال 220. ديما نتاع ال triangle هي اللي يستحملها enroulement بركه، خاطر ال V égale U في ال triangle. اه. Donc شنو نجمو نجاوبو لهني؟ Donc ناخذ new page، شنو نجمو نقولو لهني؟ نقولو V égale، تفضل. طيب بالله ال devoir بعثونا ولا؟ في بالي إيه، هبطوا، ولكن حتى كان ما خدمتوش ما فماش مشكل، تنجم تتبع معايا لهني وتشوف وتعودوا بعد ال séance، فما معناها تعودوا بعد ال séance نكملها هذه. باهي مسيو. اما هو هابط في ال groupe، ها باهي. V égale U égale قداش؟ Égale 220 فولت. هذه tension qui peut supporter par un seul enroulement. خلينا نثبت 220. باهي، هذه هي الاولى من غير ما تكتبها له. هذه V égale U. السؤال الاول طول تنجم تحط له tension qui peut supporter par un enroulement 220، خاطر في ال triangle V égale U. باهي، نتعداو اللي بعده. شنو قال لك السؤال اللي بعده؟ En déduire le couplage du le stateur. Couplage، donc نمشي نشوف ال U، نشوفها شكون تقابل. هذه هي ال U، نشوفها شكون تقابل. ال U هذه ال 400 تقابل الثانيه، اقرب واحده لها هي 380، هذه presque 400، انا قراب لبعضها. Donc هذا شنو يتسمى؟ Couplage étoile. Étoile. Donc لعل le couplage اللي عندنا منه لهني هو c'est un couplage étoile. أنا ديما نغزرو لل tension composée نتاع composée وتشوف réseau شكون ونختارو تقابل. اللي أقرب لها. بالضبط، تلقاها قدها هي، كما كنتش قدها راك باش تلقاها تقرب لها، فهمتني؟ ترى السؤال اللي بعده، اقرا. مسيو، بربي باش نسألك. تفضلي. مسيو، كي يبدا ال tension، يعني ال V وال U نتاع الموتور كي égale ال V وال U نتاع ال réseau، شنو؟ اي، presque كيما هذا هون 200، هذا 220 380 وهذا 230 400، presque قد قد، donc couplage étoile، فهمتني؟ واضح، فهمتك. تشوف شكون تقابل وكا شي فيهم انت قداش الاخرين، شوف شكون تقابل. باهي، السؤال اللي بعده هذا pour le fonctionnement à vide. باهي، la fréquence de rotation، استنى، قال لك pour le fonctionnement à vide équilibré, calculer la fréquence de rotation. كيفاش نجم نطلعوا la fréquence de rotation في ال vide؟ باهي مسيو، تفرق إذا كان équilibré ولا non équilibré هو؟ فماش حتى ما نقراوش non équilibré، نقراو الكل équilibré، معناها حاجه ما تقلقكش انت، هذه مش مشكله ليك انت، فهمتني؟ No problème، no problème. ترى نتعداو، اعطيني la fréquence de rotation كيفاش باش نطلعها، اعطيني فكرتك. بال formule نتاع NS égale F sur P fois 60. باهي، donc نمشي معاك لهني ونتبعك. Donc chat، شوف معايا، نخدموا لهني NS égale F sur P fois 60. Or ال fréquence ديما عندنا 50 هرتز، وال P بما انه قال tétrapolaire، قداش باش تطلع ال P؟ زوز. Donc قداش باش تطلع لنا ال NS؟ 50 على 1500. 2 fois 60، 3000 على 2 قداش تطلع؟ 1500 tours par minute. اللي يحب يخدم معايا شباب ينجم يهز يدو ونعطيه يخدم معايا. اوكي، هاني شيء معايا توا باش ما نضيعوش الوقت. اللي يحب يخدم معايا مرحبا به، ما يقولش عطانيش الكلمه، يهز ايده ويتفضل يخدم. به، هذا الاولاني. نتعداو question numéro 3. شنو قال لك 3؟ نمشي على الورق. به، استنى، خلينا نرجع لك الورقة. به، la puissance active P0 كيفاش نطلعها P0؟ باهي monsieur، دقيقة، la fréquence de rotation هي ال NS؟ هي ال NS، la fréquence de rotation، la fréquence de rotation هي ال N، لكن في ال vide NS قد ال N، خاطر à vide قاعدين نحسب. ايه. به. ايه. معناها la fréquence de rotation هي ال N، لكن بما اني في ال vide، ال N في ال vide هي نفس ال NS اللي هي توقيناها 1500 tours par minute. واضح. ال NS يتسمى ال vitesse désynchronisée ولا fréquence désynchronisée، وهذا نسموه fréquence de rotation ولا vitesse de rotation. La puissance P0, donc on passe P0 égale هي somme تاع P1 plus P2. 1 plus P2 égale قداش P1؟ 1000 ونعرفش قداش. Donc 2500. P1 مسميها P1، P1 0، P2 0، معناها في ال vide. Donc P1 0، P2 0، قداش P1 0 قلنا؟ 1160 زعما. P1 0 1160، اي. كي قال لي sens inverse، est-ce que اني نقلب ال sens ولا هو déjà عطاها لي مقلوبة؟ تقلب، لا، تقلب ال sens، معناها 1160 مع moins 660 قداش تطلع لنا؟ 500 وات. وات. باه. مسيو. تفضل. بلاي كي يقول لي nombre de paires ولا ذيك nombre de pôles، شنو الفرق بيناتهم؟ باه، ال nombre de pôles وال nombre de paires de pôles مش كيف كيف بكل، ما يشبوش لبعضهم. ال P هذه تسمى ال nombre de paires de pôles. ال nombre de pôles هو تاخذ ال nombre هذايا وتضربه في اثنين باش تطلع ال nombre de pôles. معناها ال nombre de paires de pôles لنا اثنين، ال nombre de pôles يطلع لك أربعة. معناها ال nombre de pôles هو ال nombre de paires de pôles مضروب في اثنين، كيما في الصبابط. قول مثال شريت زوز صبابط، لكن قداش من فردة؟ أربع فردات. الصبابط هما ال nombre de paires de pôles، الفردات هما ال nombre de pôles. اوكي؟ واضح. ارجع لل séance الاولى نتاع ال moteur triphasé، نفسرها بالتفصيل الممل. باه، هذه trois. نتعداو، واش عندنا بعد هذه؟ وين إحنا؟ باهي. نرجع الورقة. نرجع لأربعة، ايه. مسيو. تفضل. مسيو، بالله تعاود تفسرها لي ذيك نتاع كيف حطينا moins 660. فهمتك. انت تجمع P10 مع P20، لكن بما اني ال P20 في ال sens inverse، مشني باش نحط P20، باش نحط moins P20 خاطر ال sens inverse. Donc ولات 1160 plus moins 660. مسيو، وكان جو زوز في ال sens inverse؟ تعمل moins 1160. جي négatif يعني الحسب. اموره، هو يتحمل مسؤوليته، يتحمل هو مسؤوليته مش انت. اوكي؟ اوكي. باه، اموره، هذه امور التمرين، معناها مش امور. باه، نتعداو ال quatre. Donc انت طبق قواعدك وش يهمك. باهي، l'intensité du courant I0 sachant que Q0، كيفاش هذه لهنايا I0؟ Méthode de deux wattmètres تعطيها لنا. يعني انا اعطيك كل شيء، تفضل انت اعطيني الفكره، واللي عنده فكره نجم يكتبها لنا، تفضل. كيفاش باش نخدمها هذه؟ مسيو. تفضل. Q0. مسيو، كي يبدا عندي تو عندي ال P0 وال Q0 نجم نطلع ال S كيك ولا؟ صحيت، très bien رجال، très bien رجال رجال. Donc S0 égale racine de P0 au carré مع Q0 au carré، وعندي ال P0 وال Q0 باش نطلعوا ال S. ال P0 هي 500 au carré مع ال Q0، قداش ال Q0؟ ال Q0 قداش؟ 3152، 3152 au carré. باهي، égal شكون يعطينا ال valeur يعني نتاع ال I zéro؟ شكون يتفضل يعطينا؟ شكون يعطيني ال valeur نتاع هذه شباب؟ يعطيكم الصحة. مسيو، تجي 3191.41. اه باهي، ال S zéro donc 3000 قداش؟ 3191. باهي، من غير فاصل، ما يسالش، مش مشكلة، juste حاجتي بالفكرة. وال S zéro شنو هي قاعدتها؟ شكون يذكرني بالقاعدة نتاع ال S zéro؟ Racine de 3 U fois I 0. Racine de 3 U fois I0. Donc, on passe, on calcule I0. I0 égale S0 S0 على racine de racine de 3 3 fois U. U fois I. لا عاد هنا نحسبها U fois I. هي مريكل مريكل مريكل. Donc 3191 على racine de 3، وال U قداش؟ ال U هاو يرجع هاو. 380. هاو اه، مش من راسي عشان نطلعها. نستعملوا 400. ال U نتاع ال réseau نتاع الموتور. ال U ما فماش U نتاع موتور يا شباب، فما كان U نتاع réseau اللي هي اي 400. شو اسمه. اعطينا calcul. واضح. مسيو، هذه ال S zéro مش أمبير، ما هو هاني VA. صلحتها من قبل ما تقولها. مريك امشي. هذه قداش l'unité نتاع ال I zéro؟ تفضلوا. ونعطينا valeur هني. تجينا 4.6 مسيو. 4.6 شنو هو؟ أمبير. امبير. نتعداو لبعده، la fréquence de rotation هذه عملناها. ال U ناخذوها ديما متاع réseau. شباب، راهو عندنا U بركة اللي هي ال U نتاع ال réseau، ما عندناش U اخرى. راهو معناها انتوما هذه ال couplage نتاع ال triangle، هذه نتاع l'étoile، عندكم U بركة اللي هي هذه، ما عندك حتى U اخرى باش تختار. انت ما عندكش choix اصلا، انت ما عندكش choix، ما عندكش اختيار اصلا. باهي. مسيو. واضح. تفضل. يا اخي بالله، شنو الفرق بين ال tension simple وال efficace؟ خاطر فما شوية tension خلطت بيناتهم. ايه، tension efficace وال simple، OK، ما يسالش. Donc فما عاد لا مش فما ال maximale وال efficace، U maxi. اي، هو معناتها يجبد لي في ال devoir يحكي لي على ال efficace، ما نعرفش وقتاش نستعملها وقتاش نستعمل الاخرى. اه فهمتك، ايه به. يقول لك احنا ديما ديما اللي نستعملها، ما عندناش الشكشيك هذا راهو، اللهم في ال réseau فك l'équation instantanée نتاع ال temps كان V1 égale V1 max sinus oméga t plus phi de x. وقتها اش تستعمل؟ شو اسمها القاعدة؟ V1 max، donc تستعمل في ال maximale. اللي نعطيوها احنا لهنا في الدفوارات هذه 230 400، هذه تتسمى l'efficace. كان حاجتك بال maximale اضربها في racine de deux، juste في ديما l'équation. يعطيوها efficace معناتها. في الواقع عمرها ما جابها، حتى باك ما جابها l'efficace وال simple. ما باش تختار انا اللي تستعملها U هيك هي تخدم بها وكا. معناتها هما اللي يعطيهم لي تو هما l'efficace. هذوك l'efficace، ونقوم نخدموا بهم من غير تحاول حتى شيء، ما تحاول حتى شيء يا خويا. باه. إيه. Très bien، on passe، on passe. باه، اقعد معايا. هذا ال P zéro، هذا ال P zéro. نتعداو توا la facteur de puissance à vide. La facteur de puissance à vide، شو نعمل في ال facteur de puissance à vide؟ احنا la densité de Cournot. عندنا. عندنا ال S هنا. عندنا ال S، لكن اني باش تو نجم نطلعوا ال cos P phi. zéro. facteur de monsieur, puissance racine de égale 3. P sur S. P 0 sur S 0 direct. نجم تستعمل القاعدة هذه، cos هو P sur S ولا P racine de 3 U fois I fois cos phi. منها هي طلع ال cos phi. باهي، ال P 0 قداش لقيناها احنا؟ شكون يقول لي ال valeur؟ 500 مسيو. 500، وال S 0؟ Zéro 3191. قداش تطلع النتيجة بتاع ال cos phi؟ جينا 0.15. 0.156. 100 56. به، 0.15. به، les pertes constantes PC، باش نحسبوا ال PC، on déduire les pertes fer dans le stator supposé égales aux pertes mécaniques. Donc عندنا ال PC لهنا، صحيح، عندنا ال PC. باش نطلعها ال PC هذه كيفاش؟ احنا نعرفوا انه à vide، باش لكم شويه ال bilan تاعنا يولي هيك في ال vide. شوف معي ال bilan كيفاش يولي في ال vide. Zéro. واضح، صحيح، فما perte joule statorique، ما فماش perte joule rotorique هيك. و puissance utile تتنحى. Puissance وزيد utile. ديما عندنا puissance utile ولا؟ ال puissance utile لا، في ال vide égale zéro. اه. خاطر J égale zéro. U égale zéro، J égale zéro. Donc PU هذه égale zéro. رد بالكم، عندك perte fer statorique، هذه perte mécanique، سامحني، الاخرى ديما perte mécanique هي الاخرى، وبعتالي عندك perte fer statorique، وبعتالي عندك perte joule joule statorique. Statorique. هذه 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 هذه. نجي لهنا باش نقول له P0، P0 تساوي Égale PJS مع هذا مزوج نسميهم PC، perte constante. باش نحسب ال perte constante شنو تطلع؟ خليها هذه، هبط الاخرين. P0 moins PJS. ال PJS ما عنديش، نحسبها في ال vide. 3 demi R I carré. صحيت. القاعده نتاعها، بما انه عطيني R نتاع entre deux bornes، تولي 3 demi R I 0 au carré، تولي 3 demi، ال R عطيها لي 2 déjà شي تنحاو، fois I. قداش I؟ قداش لقيناها I؟ شكون يذكرني؟ 4,6. ها واحد، تقوليش منين جبتها، تقوليش منين جبتها، خاطر حاسبينها لان 4,6. Donc fois 4,6 au carré، شكون يعطينا نتيجه؟ جينا 63.48. 63.48. شنو هو؟ واط. نتعدى. نتعدى، ايش عندنا اخر هنا؟ به، السؤال اللي بعده شنو قال؟ السؤال لا، PFS وال perte mécanique، مع العلم انهم قد قد، هما قد قد. Donc sur deux perte fer. PC، non؟ شنو هي؟ كيفاش؟ مازال ما خدمناش ال PC. اه، مازال ما خدمناش ال PC، سامح، مازال ما خدمناش ال PC. Donc PC égale P0 اللي هي 500 الا 63.48. قداش تطلع 500 الا 63.48؟ 436.52. قداه؟ 436. خليها 436، مش مشكل. اعطيني ال perte fer statorique اذا علمتها اني قد ال perte mécanique، كل واحده قداش تطلع كان هما قد بعضهم؟ Sur deux. 436 sur deux قداش تطلع؟ 200 218 l'unité watt. هذه مهمه على الاخر. OK. واضح. به، on passe. ماشي، عندنا اخر. شو عندنا اخر؟ السؤال اللي بعده نرجع، قال لك pour le fonctionnement en charge، calculer la vitesse de rotation. كيفاش نطلعوا ال vitesse de rotation pour le fonctionnement en charge؟ شكون عنده فكره لهني كيفاش نطلعوا ال N في ال charge، مش في ال vide؟ رد بالك، نخدموا في ال charge راه. كيفاش نطلعوا ال N في ال charge؟ نحسب ال vitesse في ال charge كيفاش؟ شكون عنده فكره؟ بال J يا ريهام تكلم، مثالش، اعطيني فكره، اللي عنده فكره يقولها، يعني فكرتي نعملوه سيب هيك. لي، رجعنا السؤال، ما شفتهاش. قال لك احسب لي ال vitesse de rotation، احسب لي ال N en charge. بس انا عندنا J. عندنا قال J N moins NS sur باهي. Donc نسمع كلامكم، كلكم قلتوا بال J، donc نوراها. شوف، عندنا J égale NS NS moins N. Moins N sur NS. Sur NS. Donc اني باش نحسب ال N، ال N égale كيفاش نجم نطلعها؟ باش نعمل فراشه. Donc كيفاش نعمل GNS. فراشة؟ شنو نولي؟ NS moins N، ما هي G على واحد، شو تولي؟ NS moins N égale G fois NS. شنو نحسب؟ شنو نحسب هاني لهنا؟ شنو نحسب N؟ شنو نهز هذا من اش تولي؟ NS moins G fois NS égale NS اللي هي 1500 إلا G 6%، تولي 0.06 fois 1500. قداش تطلع هذه؟ 1500. 410. قداش؟ 1410. 1410. شنو هو؟ tours par minute. par minute. شكون هذه؟ N. ال N. OK. واضح. باه، نتعداو، on passe لا بعد. شنو قال لك؟ La puissance transmise au rotor PTR. شكون يعطينا لهنا القاعدة؟ السؤال لا بعده، كيفاش نحسب la puissance transmise؟ شكون يعطينا؟ هي PA moins PGS plus PFS. Donc ناخذ ال PTR كيفاش؟ عاود لي. PA PA moins parenthèse PGS plus PFS. ولا moins PGS moins moins PFS. Moins PFS. OK, on passe. Donc شنو اللي عندنا وشنو اللي ما عندناش؟ Donc ال PGS perte joule statorique. شبال ال perte joule statorique عندنا ولا ما عندناش؟ عندنا. ال perte joule statorique في ال charge، لا ما عندناش، عندنا في ال vide. عندنا à vide، ما عندناش في ال charge. وال PA في ال charge حسبناها ولا ما حسبناهاش؟ حسبناها، لا مازلنا في ال charge. اه لا لا. Donc. مازلت. مازلت، وال PFS constante. Donc on va calculer ال PA اللي هي تطلع P1 plus P2، méthode des deux wattmètres، وهو اعطيك ال P1 plus P2. نرجع لك لل devoir، قل لي وينهم يا مهدي؟ قل لك تفضل، ها هاي ال P1 2500 والاخرى 740. نرجع لك، donc تولي 2500 plus 740. Plus 740، قداش تطلع هذه؟ 3240. 3240. شنو هو؟ وات. صحيح. مسيو. تفضل. عنا نجم نحسبها méthode أخرى. تفضل، شنو هي؟ مش عندي ال perte mécanique égale 1 moins le glissement fois la puissance transmise. باهي ايه. La puissance transmise égale la perte mécanique sur 1 moins glissement، لا؟ اه. هيك هو. انا خاطر القاعده هكي ما وريتها لكمش اصلا، donc ما عنديش حق نستعملها، فهمتني؟ لا لا، خدمناها في ال moteur triphasé. 200، اني في بالي ما وريتها لكمش يعني. لا، في les exercices خدمناها. عاودها لي، انا القاعده عاودها لي. ال perte mécanique égale 1 moins le glissement fois la perte fois la puissance transmise. والله نتذكر روحي اني ما خدمتش بها، نتذكر هيك، نتذكر اني ما خدمتش بها. فما قاعده موجوده كيكا اما اني ما خدمتش بها، هذا انا نتذكره، فهمت؟ Donc حبيت نوظف القواعد اللي déjà تعرفوهم من عندي، اللي هما standard، فهمتني؟ نتذكر هيك، وكان اني خدمت بها ومسجله كبترها لي وبعثها لي، فهمت؟ اما تنجم تخدم بها، فما قاعده كاكا، اما اني ما نحبذش انه التلميذ يحفظها القاعده هذيك ويستعملها، باش ما تقعدش تحفظ في قاعده زايده. استعمل ال bilan نتاعك وجوك باهي العادي ال normal. معناها ماذا بيا يعني بالقواعد اللي نعرفوهم، مش قواعد جدد يحلوا لك المشكل. باه، PA، نتعداو لهنا لل PGS. شنو هي القاعده نتاع ال PGS؟ كيف كيف، 3 على 2 R fois I au carré. قداش تطلع؟ 3 على 2 fois R، قداش ال R؟ 2 قلنا. 2، قداش ال I؟ ال I في نلقاوها الفوق وين ال couplage. في ال normal، ايه، في ال couplage تلقاها يعني، تفرج. في l'étoile. هاوني في l'étoile 12.2، ها fois 12.2 carré. قداش تطلع هذه ترى؟ 446.52 وات. باهي، donc نحسب ال puissance transmise نتاعي اللي عندي، اش تولي؟ PA اللي هي 3240. إلا PGS اللي هي 446.52 إلا perte شكون؟ Perte perte fer، perte fer قداش قلنا؟ قداش قلنا ال perte fer؟ 218. 218، قداش تطلع هذه؟ جينا 2575.48. 2500 و75 فاصل في 48. شنو هو؟ وات. صحيح. بعد ما حسبنا ال PTR يجيك السؤال اللي بعده ويقول لك la puissance utile et rendement. نجي هنا باش نحسب ال puissance utile. Donc شنو هي طريقتي لهنا باش نحسب ال puissance utile شباب؟ ال rendement. تولي faire. Puissance من غير ال somme des pertes، احنا عندنا ال PTR مازلنا كوسيونال، ما عندكش rendement. بعد اللي هو قال لك احسب ال rendement. G moins P. PTR moins PGR moins perte mécanique égale PTR 2575.48 إلا G اللي هي قداش؟ 0.06، 0.06 fois 2575.48 إلا perte mécanique. قداش perte mécanique؟ Constante اللي لقيناها بكري. 218. احسبه. 2202. 95. 2000 202. 202. فاصل 95. وات. Ben, donc, on va calculer le rendement maintenant. Rendement égale à PU sur PA égale 2202.95 على شكون؟ 3240. على قداش؟ 3240. 3240، قداش تطلع هذه؟ 0.67. OK، لا بعد. Les moments de couple utile CU هو كاتبها لي هي نفس ال TU. Les moments، شنو هي القاعدة نتاع ال TU؟ PU égale à TU fois oméga. PU sur oméga. اي. وال PU اللي هي 2202.95 على اوميجا اللي هي deux pi fois N اللي هي 1410، نقسمه على 60، معناها تطلع فوق 60 لفوق خاطر oméga بال rads. Donc ال N لازمها تكون en tours par seconde. قداش تطلع هذه؟ شكون يعطيني؟ مسيو، بربي في ال rendement أضرب في 100 مسيو. قال لك هو 1%، كما قالش عادي، كان قال لك 1% اضربها في 100 تطلع لك 67%. لا بعده، اعطيني هذه قداش؟ جينا 14.91. L'unité newton mètre. في المتر. OK.